السلام عليكم، معكم عصام تعليم. اليوم غادي نشوفو partie 7 ديال le dernier jour d'un condamné. نكملو الفيديو. طبعا ما غاديش يكون طويل بزاف لحقاش قلنا les chapitres قصار. نكملو على بركة الله. Je viens de faire mon testament. يلاه ساليت كيف نقولوا الوصية ديالي ولا testament الوصية ديالي. À quoi bon؟ وعلاش؟ Je suis condamné aux frais et tout ce que j'ai il suffira à peine. قال زعما راني محكوم عليا باش نخلص واحد التعويض، frais بحال واحد، et tout ce que j'ai suffira à peine، والحاجة اللي خصني نديرها اللي تكفي عليا باش نخلص هذا الشيء هي la guillotine، يعني المقصله، البلاصة اللي يعدموا فيه، يعني يقصوا راسو. وقال c'est fort cher، هذا الشيء غالي بزاف، يعني انني نخسر راسي. يعني je laisse une mère، غادي نخلي واحد الماين، غادي يبدا يهضر مع العائلة ديالو. Je laisse une femme، وغادي نخلي واحد الزوجه. Je laisse un enfant، وغادي نخلي واحد الطفل صغير. Une petite fille، واحد البنية صغيرة، de 3 ans، عندها 3 سنين، douce، كيما نقولوا مهذبه، rose، فائقة الجمال، frêle، ضعيفة البنيه، avec de grands yeux noirs، عينيها كحل وكبار، et de longs cheveux châtains، وشعرها طويل وكيف نقولوا قهوي، châtain بني ولا بحال هكا. Elle avait 2 ans et 1 mois quand je l'ai vue pour la dernière fois. كانت عندها عامين وشهر فاش شفتها آخر مرة. Ainsi, après ma mort، مور الموت ديالي، trois femmes sans fille, sans fils, sans mari, sans père. غادي يكونوا مور ما غادي نموت ثلاثة ديال النساء، وحده فيهم غادي تكون sans fils، غادي يموت لها ولدها، وحده فيهم غادي يموت لها راجلها، وحده فيهم غادي يموت لها باها. يعني راه يهضر على مو، على مرتو وعلى بنتو. Trois orphelines، ثلاثة ديال اليتيمات، de différentes espèces، يعني مختلفات النوع. Trois veuves، ثلاثة ديال الارامل، du fait de la loi، بسبب القانون، يعني القانون اللي كيقول انا كندير العدالة وداك الشيء ونطبق العداله، غادي يتم ثلاثة ديال النساء وغادي يخليهم ارامل. J'admets، كنعترف، que je sois justement puni، que انا غادي نتعاقب بعدل. يعني ces innocentes، ولكن هاد البريئات، qu'ont-elles fait؟ شنو داروا هما؟ N'importe، whatever، يعني ايا يكن. On les déshonore، هكا رانا هاد الشيء عار، رانا نخزيوهم، رانا نخليهم يحسوا بالعار. On les ruine، رانا كيما نقولوا نهلكوهم، رانا ندمروهم. C'est la justice، زعما هذه هي العداله. وقلنا بحال الكوميديا السوداء. Voilà. Ce n'est pas que ma pauvre vieille mère m'inquiète، انا ماشي ما الشيبانيه هي اللي راها مقلقاني. M'inquiète، pauvre المسكينه، vieille العجوزه. Elle a 64 ans، عندها 64 عام. Elle mourra du coup، توكت ما بقى لها والو تموت. Ou si elle va quelques jours encore، ولكن إلا عاشت شي ايامات اخرين، يعني مور ما غادي نموت، pourvu que، بشرط انه، jusqu'au dernier moment، يعني حتى لاخر لحظه، elle ait un peu de cendre chaude dans sa chaufferette، elle ne dira rien. ولكن الى يعني دوك الايامات اللي تعاشتهم كان عندها كيما نقولوا الرماد، cendre هو الرماد، كيما الرماد حامي في ذاك السخان ديالها، يعني كانت عندها باش تدفى، ما كانتش تموت بالبرد، يعني تما غادي تصبر. Elle ne dira rien، غادي تحزن عليا ولكن غادي تصبر حيت هي كبيرة واصلا ما بقى لها والو تموت. غادي يهضر على مرضو. Ma femme ne m'inquiète pas non plus، وحتى الزوجة ديالي ما راهاش مقلقاني، ما رانيش قلق عليها. Elle est déjà d'une mauvaise santé، déjà هي راها مريضه، صحتها مريضه، et d'un esprit faible، وكيما نقولوا الصحة النفسية ديالها متدهوره. Elle mourra aussi، حتى هي غادي تموت، à moins qu'elle ne devienne folle، والا ما ولاتش هادشي، الا ما ولاتش هبيله. On dit que cela fait vivre. كيقولوا بلي الانسان فاش يهبل العمر ديالو كتطوال، mais du moins ولكن على الاقل l'intelligence ne souffre pas. كي غادي تهبل ما غاديش تبقى تفكر، وكي ما غاديش تبقى تفكر ما غاديش تبقى تسوفري. Elle dort، غادي تبقى تنعس. Elle est comme morte، الا هبلت يعني صافي بحال اللي راها ماتت زعما، يعني صافي ما مانيش مقلق عليها. Mais ma fille، mon بنتي، mon enfant ابنه ديالي، ma pauvre petite Marie. ماري سميتها البنية ديالو، سميتها ماري، عقلوا عليها، الابنه ديالو سميتها ماري. Qui rit، اللي تضحك، qui joue، التي تلعب، qui chante à cette heure، واللي راها تغني في هذه اللحظه، et ne pense à rien، وما تفكر حتى في حاجه. C'est celle-là qui me fait mal، هي اللي راها مسبة لي الالم، هي اللي مانيش ساخي بها وراني خايف بها. كاد صافي كملنا هنا ال chapitre. نتمنى تكونوا استفدتوا. كان معكم عصام تعليم، نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله.